الدول تنفذ عمليات الاستخبارات بالخارج لحماية مصالحها وتعزيزها، لكن في روسيا فلاديمير بوتين الأمر قد يختلف قليلاً، لأن استعراض العضلات جزء أصيل من عمل الاستخبارات الروسية، حتى لو اتصفت العمليات بجرأة تصل حد الرعونة والوقاحة. بحسب تقارير دولية مستقلة تفند عدم اكتراث موسكو للمحاذير الأمنية، ما جعل عام 2020 كارثة استخباراتية حقيقية على روسيا، بكشف وإسقاط 14 جاسوسا روسيا في 7 دول، بينها هولندا وبلغاريا وكولومبيا وسلوفاكيا وسويسرا، إضافة لكشف الهجمات السبرانية الروسية على الولايات المتحدة، بعد أن ترك الروس آثاراً تدل عليهم ما أظهرهم كهواة في عالم التجسس، ليبدو أن مهازل استخبارات الروس لن تتوقف مع تمكن المعارض الروسي أليكسي نافالني من تسجيل مكالمة مع ضابط مخابرات روسي تكشف مؤامرة تسميم نافالني المعارض الأبرز لبوتين، الذي لطالما روجت له وسائل إعلام روسيا والمتحالفة معها كأستاذ جاسوسية لا يشق له غبار. إلا أن فشل استخباراته عام 2020 جعل التكهنات تدور حول المهارات الحقيقية لبوتين، شيخ كار التجسس وأخطر من يسير أجهزة استخبارات بالعالم، إضافة لتقارير كشفت عن الفساد والمحسوبية داخل أجهزة المخابرات الروسية، والتنافس المحموم بينها لفرض هيمنتها الاستخباراتية حتى على حساب نجاح عملياتها. سقوط الجواسيس. يبدو أن التوبيخ الذي ناله بوتين من حكومات دول أخرى ليس أكثر ما يشغل باله بعد طرد دبلوماسييه من عواصم عدة بتهمة التجسس، بل ربما هو ينظر بريبة وقلق إلى حقيقة نشرها موقع سباي توك بأن هناك 14 جاسوسا روسيا طردوا علنا من 7 دول في عام 2020، إما بسبب التجسس أو التدخلات السياسية التي ترقى لأن تكون تجسسا. ففي التشيك أدى خلاف بين الجواسيس إلى كشف حقيقتهم عندما روجوا لقصة زائفة في الإعلام التشيكي، ومفادها أن روسيا آخر وهو جاسوس يؤرق نفوذهم بسفارة موسكو كان يخطط لتسميم مسؤولين تشيكيين. إلا أن التحقيقات دحضت الكذبة بسهولة وأدت لكشف شبكة التجسس، ما أدى لطرد دبلوماسيين روسيين من براغ عام 2020. أما أوكرانيا فكان شغلها الشاغل في 2020 إسقاط الجواسيس الروس، حيث فككت 4 شبكات استخبارات واعتقلت جواسيس وعملاء عدة، 3 منهم كانوا يخططون لهجمات إرهابية على منشآت حساسة بحسب كييف، التي أعلنت أيضا اعتقال جاسوس روسي في منطقة لوهانسك خلال محاولته تسليم وثائق سرية بشأن نظام صواريخ نبتون الأوكرانية. تساقط جواسيس موسكو وصل حتى أمريكا الجنوبية وتحديدا غيانا، حينما طردت دبلوماسيان روسيان كانا يحاولان اختراق نظام التصويت لدعم حزب معارض وتمكينه من الفوز بالانتخابات. وفي أواخر عام 2020 ألقت سويسرا القبض على جواسيس روس في دافوس، وكانوا يحملون جوازات سفر دبلوماسية. أما مهمتهم فكانت استهداف المنتدى الاقتصادي العالمي عبر خطة تقوم على اختراق مبنى المنتدى بواسطة جاسوس متنكر كسباك. كما أعلنت هولندا في العام ذاته طرد 2 من الدبلوماسيين الروس بعد انكشاف عملهما كجاسوسين تحت غطاء دبلوماسي، وكانت مهمتهما استهداف قطاع التكنولوجيا وتجنيد جواسيس محليين. فيما يبقى أكبر اكتشاف لعملية روسية تجسسية بالخارج هو الهجوم السبراني الهائل ضد مواقع الحكومة والوكالات الفيدرالية، ومنها وزارات الدفاع والخزانة والأمن الداخلي والزراعة والتجارة.
ففي الوقت الذي تتحدث وسائل الإعلام المحسوبة على روسيا حول انتصار استخباراتي وبراعة تشغيلية روسية، تؤكد تقارير إعلامية أمريكية أن رصد الاختراق وترك القراصنة آثاراً تدل على وكالة الاستخبارات الخارجية الروسية التي تشغل مجموعة مخترقين تدعى الدب الدافئ فشل استخباراتي كبير سيكلف بوتين الكثير، خاصة مع تستر شبكات الجاسوسية الروسية بالعمل الدبلوماسي في سفاراتها المنتشرة في العالم باستثناء الولايات المتحدة، حيث يلجأ بوتين عادة للهجمات السبرانية، بينما يعتمد بدول أخرى على فرق اغتيال وتجسس مؤقتة تدخل لتنفيذ المهمة ثم تغادر، وهو ما يذكر بفشل الاستخبارات الروسية في بريطانيا عندما نجح المعارض نافالني من تسجيل مكالمة مع أحد ضباط الاستخبارات الروسية منتحلا شخصية مسؤول كبير في الجهاز، لتنكشف تفاصيل محاولة اغتيال المعارض ووضع الغاز القاتل في ثيابه الداخلية. تجسس الأعدقاء. لطالما كانت الاستخبارات ساحة صراع أكثر منها مجتمعا للتنسيق بين وكالات الاستخبارات الروسية، ورغم أن الهجوم السبراني على الولايات المتحدة تشاركت به وكالة الاستخبارات الخارجية وجهاز الأمن الفيدرالي، إلا أن الكلمة العليا كانت فيه للأمن الفيدرالي لامتلاكه قدرات سبرانية أكبر بكثير من وكالة الاستخبارات، ما أنتج منافسة تشير تسريبات إلى أنه أدى بالنهاية لترك الأمن الفيدرالي عن عمد آثارا تدل على وكالة الاستخبارات الروسية بعد الانتقال من استهداف البريد الإلكتروني للمؤسسات الأمريكية إلى استهداف المعلومات الحساسة في المنشآت الفيدرالية في عملية انتقامية لكسر شوكة الوكالة في روسيا، ما يكرس مكانة جهاز الأمن الفيدرالي على قمة أجهزة الاستخبارات بروسيا وتوسيع عملياته من الداخل لتشمل أيضا جمع المعلومات الاستخباراتية والإشراف على عمليات التجسس في الخارج بالاعتماد على التقنيات الحاسوبية المتقدمة كسلاح ردع ضد أجهزة الاستخبارات الأخرى. وبحسب كتاب الرفاق الروسي، فإن القدرات السبرانية لجهاز الأمن الفيدرالي جعلته يحيد وكالة الاستخبارات الخارجية عن طريق الاعتماد على خبرات الشركات السبرانية الخاصة وتجنيد مافيات السوق السبراني الأسود السري في روسيا، لتنحصر مهام وكالة الاستخبارات الخارجية بجمع المعلومات الاستخباراتية لتحديد الأهداف فقط. الفساد ينخر بالجواسيس. يبدو أن الفساد والمحسوبية وتنافس الوكالات ما زالت أكبر العوامل التي تنخر لإسقاط شبكات تجسس بوتين، حتى وصل الحال بخبراء أمنيين لوصف الاستخبارات الروسية بنظام آكلي لحوم البشر، وهو ما يغذيه الشعور المتزايد لضباط الاستخبارات الروس الذين يشغلون عادة مناصب دبلوماسية أو تجارية مرموقة في الخارج بأنهم فوق الجميع، وأن أي إخفاق استخباراتي لن يهز صورتهم، فيما تستغل أجهزة استخبارات أخرى الأجور المتدنية لضباط الاستخبارات الروس الصغار لتجنيدهم واختراقهم عبر المال، في ظل حقيقة أن العاملين في جهاز الأمن الفيدرالي ووكالة الاستخبارات الخارجية ومديرية المخابرات الرئيسية يتقاضون أجورا متوسطة ودنيا تتراوح بين 400 و1000 دولار دون وجود أي جهة أو نقابة تدافع عن حقوقهم، وتبقى معيشتهم رهن النجاح بتجاوز اختبار كشف الكذب الدوري، ومن يفشل في الاختبار يفصل بدون أثر رجعي أو مكافأة لنهاية الخدمة، بينما يشكل الضباط الكبار شبكات فساد تمتد في روسيا وخارجها،
حيث فضحت تقارير أمريكية وروسية الحياة المترفة لرئيس وكالة الاستخبارات الخارجية سيرجي ناريشكين، الذي يتمتع مع عائلته بسخاء رجل الأعمال الأذربيجاني الثري غود نيسانوف بامتلاك العديد من الفنادق ومراكز التسوق بموسكو والشقق الفاخرة في موسكو، وبينها أهديت لابنته بقيمة 1.5 مليون دولار، إضافة للطائرات الخاصة الممنوحة من رجال الأعمال ورحلات الترفيه والتزلج لابنة ناريشكين التي تقيم أعياد ميلادها في يخت نيسانوف الفاخر. كما يعيش رئيس جهاز الأمن الفيدرالي ألكسندر بورتينيكوف أيام رفاه رائعة داخل مقر إقامة فاخر على أطراف سانت بطرسبرغ، وهو عقار غير مذكور في بيان الدخل الرسمي الخاص به. كما يمتلك حسابات مصرفية بملايين الدولارات في دول عدة، في وقت لا يتجاوز راتب كل من بورتينكوف ونيرشكين 68 ألف دولار فقط. وأنت برأيك، هل يستحق بوتين لقب الأستاذ وشيخ كار الجاسوسية في العالم بعد أن كان واحدا من أقدم ضباط جهاز الاستخبارات السوفيتية KGB والرئيس السابق لجهاز الأمن الفيدرالي والقائد الحقيقي لكل أجهزة الاستخبارات الروسية؟ أم أن إخفاقات استخباراته خاصة في 2020 تحتم وضعه في تصنيف آخر؟